السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. كنت أذكر عبادة بن الصامت رضي الله عنه في الخطبة الماضية ولم يكن ذكره اكتمل، والآن أذكر مزيدا من الواقعات والروايات عنه. ورد في التاريخ أنه لما حاربت بنو قينقاع المسلمين بدعوة حليفهم عبد الله بن أبي، كان عبد الله بن الصامت رضي الله عنه أيضا حليفهم مثل عبد الله بن أبي، ولكنه بسبب هذه الحرب تبرأ من حلفهم إلى الله ورسوله. ففيه نزلت الآية: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. لأوضح هنا أنه لا يعني ألا تقوم بما ينفع اليهود والنصارى بتاتا ولا ترتبط بهم، بل المراد أن اليهود والنصارى الذين هم في حالة الحرب معهم لا تتخذوهم أولياء، وإلا قال الله تعالى بوضوح في مكان آخر أنه لا ينهاكم أن تبروا وتقسطوا إلى الذين لم يقاتلوكم ويخرجوكم من دياركم سواء كانوا كفارا أو يهودا أو نصارى. فقال الله تعالى: لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين.
في حين قال في الآية الأولى بألا تتخذوا غير المسلمين أولياء، أراد بذلك ألا تتخذوهم أولياء بسبب الضعف أو الخوف أو الجبن، بل يجب أن يكون توكلكم على الله تعالى. وإذا طورتم حالتكم الإيمانية سيكون الله تعالى معكم. ولكننا نرى اليوم للأسف أن الحكام المسلمين إنما يجلسون في حضن غير المسلمين هؤلاء ويهابونهم أيضا. والنتيجة أن المسلمين يستعينون بغير المسلمين ضد إخوانهم المسلمين، مما يؤدي إلى استئصال الإسلام. على أي حال، ندعو الله تعالى أن يهب الحكام المسلمين عقلا. كنت أتحدث عن معركة بني قينقاع، أنهم حين شنوا الحرب حوصروا ولاقوا الهزيمة. لقد جمع كتاب سيرة خاتم النبيين أحداث هذه المعركة من كتب التاريخ المتعددة، وذكر أن بني قينقاع نفوا من المدينة بعد الهزيمة. وتفصيله أنه حين انتهت حرب بدر ووهب الله تعالى المسلمين بفضله نصرا عظيما، مع عدم تيسر العدة والعتاد لهم على جيش كبير لقريش، وقتل صناديد مكة الكبار، بدأ يهود المدينة الذين كانوا يحسدون المسلمين سرا يتحدون المسلمين علنا، وبدأوا يصرحون في مجالسهم أن هزيمة جيش قريش ليس بشيء كبير، فلو حاربنا محمد صلى الله عليه وسلم لعرف أننا نحن الناس. حتى قالوا مثل هذا الكلام في وجه النبي صلى الله عليه وسلم في مجلس. ورد في رواية أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حين قدم المدينة بعد حرب بدر جمع اليهود ونصحهم ودعاهم إلى الإسلام بعد أن قدم لهم دعواه، فرد على خطابه الآن المليء بالإخلاص رؤساء اليهود قائلين: يا محمد، لا يغرنك من نفسك أنك قتلت نفرا من قريش كانوا أغامرا لا يعرفوا قتال، إنك لو قاتلتنا لعرفت أن نحن الناس وأنك لن تلق مثلنا. ولم يكتفي اليهود بهذا التهديد العام، بل يبدو أنهم خططوا للنبي صلى الله عليه وسلم، لأنه ورد في رواية أنه في تلك الأيام كان الصحابي المخلص طلحة بن براء على وشك الموت، فأوصى: إذا مت ليلا فإنوني ولا تدعوا لي رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإني أخوف ما أخاف عليه اليهود أن يصاب في شيء. أي إذا أتى النبي صلى الله عليه وسلم للنازة في وقت الليل فقد يهجم عليه اليهود. باختصار، بدأ اليهود بالشر العلني بعد معركة بدر، ولأن بني قينقاع كانوا أقوى اليهود في المدينة لذا كانوا أول من نقضوا العهد. كتب المؤرخون: كان بنو قينقاع أول يهود في المدينة نقضوا ما بينهم وبين النبي صلى الله عليه وسلم، وتمردوا كثيرا بعد معركة بدر، وأظهروا بغضهم وحسدهم علنا ونقضوا عهدهم. ولكن المسلمين بحسب توجيه سيدهم صبروا على الرغم من كل هذا ولم يعتدوا، بل ورد في الحديث: كان النبي صلى الله عليه وسلم بعد العهد مع اليهود يهتم بهم بوجه خاص،
فحدث اختلاف بين مسلم ويهودي، فبين اليهودي فضل موسى عليه السلام على سائر الأنبياء، مما أغضب المسلم، وعامل ذلك اليهودي بقسوة، وقال إن النبي صلى الله عليه وسلم أفضل الرسل. حين علم النبي صلى الله عليه وسلم بذلك سخطه وعاتب ذلك الصحابي، وقال له: لماذا تفضلون بعض الرسل على بعضهم؟ ثم ذكر فضلا جزئيا لموسى عليه السلام، وواسى ذلك اليهودي. ولكن على الرغم من هذه المعاملة الكريمة واللينة، ازداد اليهود شرا وسببوا نشوب الحرب، ولم يعد عداؤهم مخفيا في صدورهم، خرج وظهر للعيان. وذلك حين جاءت امرأة مسلمة إلى محل يهودي لشراء بعض الأغراض، فأزعجها بطريقة بشعة جدا بعض اليهود الأشرار الذين كانوا جالسين في المحل. وأما صاحب المحل فخل درعها إلى ظهرها بشوكة ما أو بشيء آخر وهي لا تشعر، فلما قامت للعودة بدت عورتها، فضحك منها صاحب المحل وأصحابه، فصاحت المرأة حياء واستنجدت. وبالصدفة كان هناك رجل من المسلمين قريب منها، فجاء بسرعة وبدأ الشجار هناك، فقتل اليهودي، فرفع اليهود سيوفهم على ذلك المسلم من كل طرف، فقتلوا المسلم الغيور ووقع شهيدا. حين علم المسلمون بهذا الحدث ثارت حميتهم، وفي المقابل اجتمع اليهود الذين أرادوا القتال بحجة هذا الحادث، ونشأت حالة من القتال. ولما بلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم جمع رؤساء بنو قينقاع وقال لهم: هذا الطريق ليس مناسبا، ويجب أن تمتنعوا عن الفتنة واتقوا الله. ولكنهم بدلا من أن يبدوا أسفا ويشعروا بالندم ويستعفوا، ردوا عليه متكبرين ومتمردين، وكرروا تهديدهم قائلين: لا يغرنك النصر في بدر، إنك لو قاتلتنا لعرفت المقاتلين. فاضطر النبي صلى الله عليه وسلم أن يجمع نفرا من الصحابة ويخرج إلى قلاع بني قينقاع، وكانت هذه فرصة أخيرة لليهود ليخجلوا من أفعالهم. فحين ذهب إليهم النبي صلى الله عليه وسلم ومعه الصحابة، كان على اليهود أن يقلقوا لظلمهم ويتقدموا إلى الصلح، إلا أنهم استعدوا للحرب، فدق طبل الحرب وخرجت قوى الإسلام واليهود مقابل بعضها البعض. كانت أحد طرق الحرب في ذلك الزمن أن الناس كانوا يجلسون في قلاعهم محفوظين،
وكان الفريق المخالف يحاصرهم. كان المهاجم يحاصر القلعة، وكانت الهجمات تشن على بعضهم بين حين وآخر حتى ييأس المحاصرون ويرفعوا الحصار وينهوا الحرب ويعودوا، وكان يعد ذلك نصرا للمحاصرين في القلعة. أو أن يفتح المحاصرين في الحصن أبوابه بعد عجزهم عن المقاومة ويستسلموا للفاتحين. وبنو قينقاع أيضا اتخذوا هذا الأسلوب نفسه وتحصنوا. فحاصرهم النبي صلى الله عليه وسلم لمدة 15 يوما. فلما خارت قوة بني قينقاع وكبرهم فتحوا أبواب الحصن بشرط يأخذ المسلمون أموالهم ولا يكون لهم حق على أرواحهم وأهلهم. فقبل النبي صلى الله عليه وسلم هذا الشرط. وفي هذه الحالة كان يجب قتل هؤلاء من حيث الشريعة الموسوية، لأن التوراة تقول إن أمثال هؤلاء يجب أن يقتلوا. وبحسب المعاهدة والميثاق كان يجب أن يصدر الحكم فيهم بحسب الشريعة الموسوية حصرا، لكنه لما كان تصرفهم ذلك جريمة أولى لهؤلاء القوم، لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم الرحيم الكريم يميل إلى تنفيذ آخر علاج عند الخطوة الأولى. ومن باب آخر لم يكن سكن القبيلة الناقضة للعهد والمعادية في المدينة أقل من تأبط المرء الثعبان، وخاصة حيث كان حزب المنافقين من الأوس والخزرج موجودين في المدينة سلفا. ومن خارج المدينة أيضا كان هناك معارضة العرب كلهم تنغص حياة المسلمين. وفي هذه الأوضاع كان ينبغي أن يقرر النبي صلى الله عليه وسلم أن يجلي بني قينقاع من المدينة، وكانت هذه العقوبة مقابل جريمتهم وفي ضوء الأوضاع السائدة في البلد خفيفة جدا، وكانت في الحقيقة حماية للمسلمين والدفاع عنهم، وكان الهدف منها حماية المسلمين في المدينة، وإلا فالانتقال من مكان إلى مكان عند أقوام البدو العرب لم يكن أمرا صعبا، إذ كانوا ينتقلون من مكان إلى مكان بشكل طبيعي، وخاصة إن لم يكن للقبيلة عقار في صورة الأرض والبساتين، كما لم يكن لبني قينقاع ذلك. وفي الوقت نفسه أتيحت للقبيلة كلها الانتقال بأمن وسلام إلى مكان آخر للعيش. فذهبت قبيلة بنو قينقاع بكل اطمئنان إلى الشام، وفوض النبي صلى الله عليه وسلم مهمة الإشراف على ترحيلهم إلى أحد صحابته، وهو عبادة بن الصامت الذي أذكره اليوم، وكان من حلفائهم. فذهب مع بني قينقاع لعدد من المنازل ثم عاد. أما الغنائم التي حصل عليها المسلمون فكانت آلات الحرب أو الآلات المتعلقة بمهنتهم، وليس أكثر من ذلك. وعن ذلك ورد في السيرة الحلبية: أمر محمد صلى الله عليه وسلم أن يجلوا من المدينة، أي وكل بإجلائهم عبادة بن الصامت رضي الله عنه، وأمهلهم 3 أيام.
فجلوا منها بعد 3، أي بعد أن سألوا عبادة بن الصامت أن يمهلهم فوق 3، فقال لا ولا ساعة واحدة، وتولى إخراجهم، وذهبوا إلى أذرعات بلدة بالشام. لحضرة عبادة بن الصامت روايات أخرى كثيرة للحديث، منها عن عبادة بن الصامت قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يشغل، فإذا قدم رجل مهاجر على رسول الله صلى الله عليه وسلم دفعه إلى رجل منا يعلمه القرآن، فدفع إلي رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا، وكان معي في البيت أعيشه عشاء أهل البيت، فكنت أقرئه القرآن، فانصرف انصرافة إلى أهلي، فرأى أن عليه حقا، فأهدى إلي قوسا لم أر أجود منها عودا ولا أحسن منها عطفا، فأتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت: ما ترى يا رسول الله فيها؟ قال: جمرة بين كتفيك، تقلدتها أو تعلقتها. أي هذه الهدية التي قدمها لك لأنك علمته القرآن، فكأنها جمر من النار قلدتها بين كتفيك. وهناك رواية أخرى عن عبادة بن الصامت قال: علمت أناسا من أهل الصفة القرآن والكتابة، فأهدى إلي رجل منهم قوسا، فقلت: ليست بمال، أي ليس ذهبا أو فضة أو عملة نقدية، إنما هو قوس، وأرمي عنها في سبيل الله، إذا سنح للجهاد، إذ يجب أن تستخدم في سبيل الله. فسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عنها، فقال: إن سرك أن تطوق بها طوقا من نار فاقبلها. لقد استدل شراح الحديث من هاتين الروايتين متماثلتين من مصدرين مختلفين، كأن تلك القوس كانت أجرا على تعليم القرآن، فكرهه النبي صلى الله عليه وسلم. فالذين يتخذون تعليم القرآن الكريم وسيلة للدخل لهم أيضا توجيه في هذه الرواية. عن راشد بن حبيش أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل على عبادة بن الصامت يعوده في مرضه، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
أتعلمون من الشهي من أمتي؟ فأرم القوم، فقال عبادة: ساندوني. فأسندوه، فقال: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لقد سألت من هو الشهيد؟ فهو الصابر المحتسب. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن شهداء أمتي إذن لقليل. القتل في سبيل الله عز وجل شهادة، والطاعون شهادة، أي حين يتفشى وباء الطاعون فمات به أي مؤمن صادق فهو شهيد. والغرق شهادة، والبطن شهادة، والنفساء يجرها ولدها بسرره إلى الجنة. أي المرأة التي تموت عند الولادة بسبب سيل الدم الكثير، أو في فترة النفاس التي تمتد ل40 يوما، إذا ماتت بسبب الضعف فسوف يتسبب ولدها في دخولها الجنة. وقد ورد في صحيح البخاري رواية مماثلة عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الشهداء 5: المطعون، والمبطون، والغرق، وصاحب الهدم، والشهيد في سبيل الله. هنا أود أن أوضح أن الطاعون كان آية لسيدنا المسيح الموعود عليه السلام، إذ كان أخبر من الله تعالى أن الطاعون لن يصيب المؤمنين به إيمانا صحيحا. إذن الوضع هنا يختلف جذريا. أما إذا كان هناك وباء منتشر بوجه عام ويموت المؤمن الحقيقي مصابا به، فهو شهيد بحسب قول النبي صلى الله عليه وسلم. عن إسماعيل بن عبيد الأنصاري عن عبادة بن الصامت قال: يا أبا هريرة، لم تكن معنا إذ بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. بايعناه على السمع والطاعة في النشاط والكسل، وعلى النفقة في العسر واليسر، وعلى الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، وأن نقول في الله لا تأخذنا في الله لومة لائم، وعلى أن ننصر رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قدم علينا يثرب، فنمنعه مما نمنع منه أنفسنا وأزواجنا وأهلنا، ولنا الجنة. ومن وفى الله له الجنة مما بايع عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم. ومن نكث فإنما ينكث على نفسه. كتب معاوية إلى عثمان بن عفان رضي الله عنه أن عبادة بن الصامت قد أفسد علي الشام وأهلها،
فإما أن تكف إليك عبادة، وإما أخلي بينه وبين الشام. فكتب إليه أن رحل عبادة حتى ترجعه إلى داره من المدينة، فبعث بعبادة حتى قدم المدينة، فدخل على عثمان في الدار، وليس في الدار غير رجل من السابقين أو من التابعين. ووجد عثمان وهو قاعد جانب الدار، فالتفت إليه فقال: يا عبادة بن الصامت، ما لنا ولك؟ فقام عبادة بين ظهراني الناس فقال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا القاسم محمدا يقول: إنه سيلي أموركم بعدي رجال يعرفونكم ما تنكرون، وينكرون عليكم ما تعرفون، فطاعة لمن عصى، فلا تضلوا بربكم. أقول: يمكن أن يكون هناك اختلاف في بعض الأمور، كذلك كان هناك اختلاف بين معاوية وعبادة بن الصامت في بعض الأمور. وذكرت في الخطبة الماضية أن هذا حدث مرة في عهد سيدنا عمر رضي الله عنه، وذلك لأن عبادة بن الصامت كان من أوائل الصحابة، وكان قد سمع المسائل من النبي صلى الله عليه وسلم مباشرة، فكان يعمل بها بكل شدة ويطلب العمل بها من الآخرين أيضا. وكان يقول بأن ما يقوله هو الصحيح. وحين حدث الاختلاف في عهد عمر رضي الله عنه بينه وبين عبادة بن الصامت، قال عمر رضي الله عنه لمعاوية ألا ينازعه في المسائل بل يتركه وشأنه. وعندما جاء عبادة إلى المدينة أعاده. ولما حدث ذلك في عهد عثمان رضي الله عنه، دعاه عثمان إلى المدينة نظرا إلى مقتضى الظروف. باختصار، كان عبادة بن الصامت يحتل مكانة سامية، وكان مؤهلا لشرح بعض الأمور، لأنه كان قد سمعها من النبي صلى الله عليه وسلم مباشرة وفهمها منه، وبناء على ذلك كان له رأي مختلف في بعض الأمور، وكان يبين رأيه فيها. فمثلا هناك أمور تتعلق بالتجارة والمقايضة، ولكن هذا الموضوع واسع جدا لا يمكن بيانه هنا، فكان لعبادة بن الصامت موقف يختلف عن موقف معاوية رضي الله عنهما. إذا كان عبادة يملك أدلة فيشرح موقفه بناء عليها، ومن جانب آخر يشرح معاوية موقفه بحسب رأيه، ولكن هذا لا يعني أن يعلن اختلافه ما لم يكن هناك نص واضح من القرآن الكريم أو الحديث أو مما بينه المسيح الموعود عليه السلام في هذا الزمن. الأمر الأساس والضروري والجدير بالتذكر هو ألا يتجاوز المرء حدود الله تعالى، فهذا هو المبدأ الذي يجب على كل أحي أن يجعله نصب عينيه ويبقى في دائرة الطاعة دائما. عن عطاء قال: سألت الوليد بن عبادة بن الصامت: كيف كانت وصية أبيك حين حضره الموت؟ قال: دعاني فقال: أي بني، اتق الله واعلم أن لن تتق الله ولن تبلغ العلم حتى تؤمن بالله وحده والقدر خيره وشره، إن مت على غير هذا دخلت النار. عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يأتي بيت أم حرام بنت ملحان
زوجة عبادة بن الصامت فتطعمه، فدخل عليها فأطعمته وجلست تفلي رأسه، فنام ثم استيقظ وهو يضحك، فقالت: ما أضحكك يا رسول الله؟ فقال: عرض علي أناس من أمتي يركبون ظهر البحر الأخضر كالملوك على الأسرة. قالت: فقلت: رسول الله، ادعو الله أن يجعلني منهم. ثم نام فاستيقظ وهو يضحك، فقالت: يا رسول الله، ما يضحكك؟ فقال: عرض علي ناس من أمتي غزاة في سبيل الله يركبون ظهر البحر كالملوك على الأسرة. وقد شك الراوي عن كلمة قالها النبي صلى الله عليه وسلم. قالت: فادعوا الله أن يجعلني منهم، فدعا لها، ثم نام ثانية ففعل مثلها، فقالت مثل قولها، وجاوبها مثل جوابه الأول. قالت: فادعوا الله أن يجعلني منهم. قال: أنت من الأولين. قال: فخرجت غازية مع معاوية بن أبي سفيان، فلما جازت البحر ركبت دابة فصرعتها فقتلتها. كان النبي صلى الله عليه وسلم يزور أم حرام لأنها كانت محرم له صلى الله عليه وسلم. وقد ورد أن أم حرام كانت ابنة ملحان بن خالد ومن بني النجار، وخالة أنس، وأمها أخت أم سليم، وإن أم حرام وأم سليم كانت خالة النبي صلى الله عليه وسلم من الرضاعة أو من النسب. قال الإمام النووي: اتفق العلماء على أنها يعني أم حرام كانت محرم له صلى الله عليه وسلم، واختلفوا في كيفية ذلك، لكن الجميع متفقون على كونها محرم له صلى الله عليه وسلم، فقالوا أنها كانت محرمة إما من الرضاعة أو من النسب. عندما أسلمت أم حرام بايعت على يد النبي صلى الله عليه وسلم، وفي عهد سيدنا عثمان ذا النورين خرجت غازية مع زوجها عباد بن الصامت الذي كان صحابيا جليلا من الأنصار، والذي يجري الحديث حوله، ونالت مرتبة الشهادة في أرض الروم، وكانت شهادتها وفق ما رآها النبي صلى الله عليه وسلم. وقد ورد في عمدة القاري شرح صحيح البخاري وإرشاد الساري أن أم حرام ماتت في عام 27 أو 28 من الهجرة، وعند البعض ماتت في عهد معاوية، ولكن القول الأول أولى، وقد ذكره أصحاب السير وقالوا أن هذه الحرب البحرية التي اشتركت فيها أم حرام كانت في عهد عثمان رضي الله عنه، والمراد من زمن معاوية ليس عهد حكومته،
بل المراد هو الوقت الذي قام فيه معاوية بحرب بحرية ضد الروم، واشتركت فيها أم حرام مع زوجها عبادة بن الصامت. وعند العودة من هذه الحرب ماتت أم حرام، وذلك في عهد عثمان رضي الله عنه. عن أمية قال: دخلنا على عبادة بن الصامت وهو مريض، قلنا: أصلحك الله، حدث بحديث ينفعك الله به سمعته من النبي صلى الله عليه وسلم. قال: دعانا النبي صلى الله عليه وسلم فبايعناه، فقال: فيما أخذ علينا أن بايعنا على السمع والطاعة في منشطنا ومكرهنا وعسرنا ويسرنا وأثارة علينا، وألا ننازع الأمر أهله إلا أن تروا كفرا بواحا عندكم من الله فيه برهان. أي إذا أجبرتم على الكفر الواضح فهذا أمر آخر، وهو حتى إذا أعطيتم الصلاحية. الصنابحي قال: دخلت على عبادة بن الصامت وهو في الموت، فلما رأيت ما به بكيت، فقال: ما يبكيك يا أبا عبد الله؟ فوالله لئن شفعت لأشفعنك، ولئن سئلت لأشهدن لك، ولئن استطعت لأنفعنك. والله ما كتمتك حديثا سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا حديثا واحدا سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأذكره لك اليوم حيث أتعرض للموت. سمعته يقول: من لقي الله يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله حرم الله عليه النار، أي هو مسلم. رفع الله درجات الصحابة الذين أوصلوا إلينا الأمور التي كانت ضرورية لحياتنا العملية، إضافة إلى زيادة علمنا الروحاني. أريد أن أذكر الآن بعض المرحومين، وسأصلي عليهم صلاة الغائب أيضا. أولهم هو المرحوم سعيد أحمد سوقية من سوريا، الذي توفي بتاريخ 18 من إبريل 2019. إن لله وإنا إليه راجعون، وقد وصلنا خبر وفاته متأخر، لذا تأخرنا في الصلاة عليه. كان المرحوم أحمديا مخلصا من جماعة دمشق ومن الأحمديين القدامى، وقد أنهى قراءة القرآن الكريم حين كان عمره 5 سنين، وكان خبيرا في قواعد التجويد والقراءة. قد تعلم منه كثير من الأحمديين تجويد القرآن الكريم، كان السيد منير الحسني يثق به كثيرا. وقد درس المرحوم المحاماة، ولكن لم تعجبه هذه المهنة، وانخرط في سلك التدريس، وكان يعد من أبرز الأساتذة على مستوى البلد. وقد درس في مناطق مختلفة في البلاد، وترقى إلى مرتبة مدير المدرسة. كان المرحوم مولعا بتبليغ الدعوة، وكان يبلغ الجميع. لقد أعاد المكتب العربي بالجامعة نشر كتب المسيح الموعود عليه السلام بالعربية، ونشر بعضا من كتبه مترجمة من الأردية إلى العربية، فقرأ المرحوم كلها. وكان يقول: بعد انضمامي إلى الجماعة الأحمدية منذ عدة أعوام، علمت الآن ما قاله المسيح الموعود عليه السلام، وقد اطلعت على حقيقة الجماعة الآن لأول مرة، وأطلع الآن على المعلومات مجددا عن الأحمدية. لقد ذكر كل واحد من معارفه خصائله الحميدة، مثل حسن أخلاقه وحسن معاملته والسخاء وأنوفته وغيرته ومساعدته الآخرين دون مقابل، ومعارفه كلهم كانوا متأثرين جدا بسبب هذه الخصائل الحميدة. كان المرحوم يحب الانهماك في عمله، كان بشوش الوجه دائما،
وأبا رؤوما وزوجا مخلصا. كانت حلقة أصدقائه واسعة جدا، كان ملتزما بالصلاة والعبادات الأخرى. كلما جاءه مبلغ من المال دفع التبرع فورا، وفي بعض الأحيان كان يتبرع بالمبلغ كله. وقد ترك المرحوم وراءه 3 أولاد و3 بنات. ابنه الأكبر السيد محمد والأصغر السيد جلال الدين أحمديان، ندعو الله تعالى أن يغفر له ويرحمه ويرفع درجاته ويقبل أدعيته في حق أولاده ويوفق بقية أولاده لمعرفة الحق والصدق. الجنازة الثانية هي للسيد الطيب العبيدي من تونس، وقد توفي بتاريخ 26 من يونيو 2019 عن عمر يناهز 70 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان أحمديا وحيدا في منطقته، وكان مخلصا جدا يحب الجماعة وخليفة كثيرا. قضى عمره كله تقريبا في المساجد، كان يعشق القرآن الكريم ويكثر من ذكر الله تعالى. عندما تعرف على الجماعة وصل إلى مركز الجماعة في بلده دون تأخير وقدم البيعة. كان يعقل كلام المسيح الموعود عليه السلام. كان يأتي إلى المركز لصلاة الجمعة بالقطار قاطعا مسافة 5 ساعات تقريبا. كان إنسانا شجاعا ويعرف على الجماعة كل من يقابله، وكان عليه ضغط كبير من قبل عائلته مجتمع بشكل عام، ولكن ظل ثابتا وصامدا على إيمانه. وقد بدأ بأداء التبرع بسخاء منذ أول يوم بيعته، وعندما علم عن نظام الوصية قام بالوصية فورا. كان ينصح الشباب كثيرا بالإنفاق في سبيل الله ويقول لهم: لقد بوركت أموالي كثيرا بسبب الإنفاق في سبيل الله. لقد وفق المرحوم لحج بيت الله الحرام أيضا. كان يعشق الجماعة والخلافة. ندعو الله تعالى أن يرحمه ويغفر له ويقبل جميع أدعيته وأمانيه النبيلة بحق أولاده وأقاربه. الجنازة الثالثة للسيدة أمة الشكور المحترمة، التي كانت كبرى بنات الخليفة الثالث رحمه الله، وتوفيت في 3 من سبتمبر 2019 عن عمر يناهز 79 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. كانت المرحومة كما أخبرتكم ابنة سيدنا الخليفة الثالث رحمه الله، ومن ثم كانت حفيدة حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه. ومن قبل الأم كانت حفيدة السيدة نواب مبارك بيغم المحترمة وحضرة نواب محمد علي خان المحترم. لقد ولدت في إبريل عام 1940 بقاديان، وتلقت الدراسة الابتدائية فيها، ثم نالت شهادة البكالوريوس في التربية من لاهور. تزوجت السيد شاهد خان المحترم ابن حضرة نواب عبد الله خان المحترم، فولدت له 2 و3 بنات. أحد ابنيها السيد عامر أحمد خان المحترم يعمل في التحريك الجديد بصفته وفي الحياة، كما يدرس ابناء بناتها في الجامعة الأحمدية. ثم تزوجت الدكتور ميرزا ليق أحمد المحترم ولم تنجب له. ليست لها خدمات بارزة للجماعة، إلا أنها عموما وفقت لخدمة الجماعة في شتى مكاتب الجماعة أو مختلف أقسام لجنة إماء الله. وكل من كتبت عنها كتبت أنها عملت معها بكل تعاون وتواضع. كانت مولعة بالكتابة والقراءة، فقد ألفت كتيبا عن سيرة أم المؤمنين، وآخر عن حضرة نواب مبارك بيغم المحترمة بعنوان قصة مباركة بلسان مباركة. وأعدت مسودة كتاب ثالث أيضا عن سيرة حضرة بو زينب رضي الله عنها، زوجة حضرة ميرزا شريف أحمد رضي الله عنه، ولم ينشر بعد. فهذه الكتيبات الثلاث لها مفيدة للجنة إماء الله. كتبت حفيدتها سيدة ملاحة:
كانت جدتي تقول دوما إن حضرة الخليفة الثالث كان قد قال: ابتسموا دوما فهي صدقة. لذا قد رأيتها حتى في المرض تنظر إلينا مبتسمة، وكانت تبتسم حتى في الألم. مع أن مرضها مؤلما وتبين أخيرا أنها كانت مصابة بالسرطان، إلا أنها تحملت المرض بكل صبر وهمة، كما كان حضرة الخليفة الثالث نفسه يقول إنه تحمل كل مصيبة بالصبر. غفر الله لها ورحمها، ووفق أولادها وأجيالها القادمة أيضا للحفاظ على علاقة الوفاء مع الخلافة والجماعة. تذكرت أمرا، وهو أن اليوم يبدأ اجتماع خدام الأحمدية، لهذا سوف نجمع العصر مع الجمعة. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.